بلاصة شابه، شوف الحال كيف صرا ليها، الحمد لله كاين شوية ريح. voilà هادي راه الجهة سموها تالا، ومنا راه فج الريح، ها البلاصة فج الريح منا. وهادي العين غادي نوريكم عين مليحة ان شاء الله، نطلبوا ربي ما تنشفش. هاي هادي راه تهود مع عين سموها عين الغراب، يعني بزاف اللي ما يعرفوش هادي عين الغراب. هي هنا الفوق نجي الجنة تاع عبد اللطيف، تما عين الغراب راه تهود، نطلبوا ربي ما تنشفش باش شوية تهود للقلت. بصح الماء راه يهود تحت، راه ينغر باش يتعمر القلت يليق، خاص تجينا زره واحدة اخرى وتطلقوا العيون ولا تعمر ال barrage ماذا بينا. بصح هذا ماشي من ال barrage يهود، عين يعني نقول لكم سموها عين الغراب. voilà اللي بغى يجي يحوس ما يعرفش هاد البلاصة يدير لي message في الانترنت، دوك ندير العين في اليوتيوب ولا في الفيسبوك ويدير les commentaires، يجي مرحبا به يحوس نحوسو به. هاك تشوف متامنش الماء تاعها كيش داير. هادي اليوم كانت سخانه والله لا بارد ما يضرك ما والو، هذا راه دواء الكلاوي والحساسيه. وزيد السلام عليكم.